تحية طيبة أيها الجمهور الكريم. أنا محمد بن موسى الخوارزمي. في القرن التاسع تألقت كعالم وفيلسوف متعدد المواهب في مدينة بغداد النابضة بالحياة خلال العصر الذهبي الإسلامي. إرثي متماسك في مجال الرياضيات، حيث قدمت مساهمات مبتكرة غيرت طريقتنا في فهم الأرقام والحسابات. واش الاصدقاء، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيده. اليوم غادي نهضروا على واحد الشخصية اللي بدلت مجرى التاريخ الانساني كامل، عالم مسلم عبقري ومؤسس علم من اعظم العلوم اللي كنعرفوها اليوم. كنهضروا طبعا على الخوارزمي، اسمه الكامل محمد بن موسى الخوارزمي. المهم الاصدقاء، نخليكم على ال intro ونكملوا القصه. الخوارزمي تزاد في مدينة خوارزم، وهي منطقة كانت تابعة في بعض الفترات للفرس، أما اليوم فهي كاينة في أوزباكستان. وهذا الشيء علاش بعض الكتب كتقول عليه فارسي الأصل. عاش أغلب حياته في بغداد في العصر العباسي، بالضبط في بيت الحكمة اللي كان أكبر مركز علمي في ذاك الوقت. شنو دار الخوارزمي باش يتسمى من أعظم العقول في التاريخ؟ أول حاجة هو اللي أسس علم الجبر، اصلا جاي من كتابه الشهير المختصر في حساب الجبر والمقابلة. هذا الكتاب ماشي غير كتاب رياضيات عادي، لا، كان ثورة علمية فيه شرح طرق حل المعادلات، تنظيم الحساب، وفتح الباب لعصر جديد ديال التفكير المنطقي والرياضي. تاني حاجة، الخوارزمي هو اللي نشر فكرة الارقام الهندية وطور النظام العشري اللي مازال حتى اليوم هو الاساس ديال الحسابات في العلوم، في البنوك، وفي اي مجال فيه الارقام. بزاف ديال المؤرخين كانوا كيقولوا بان اوروبا ما كانتش غادي توصل للنهضه ديالها الا بفضل ترجمه كتب الخوارزمي للغة اللاتينية. وثالث حاجة، ما وقفش غير عند الرياضيات، لا، حتى الفلك والجغرافيا عطى فيهم اضافات كبيرة. كتب جداول فلكيه اللي استعملوها العلماء قرون طويلة، وصحح الخرائط ديال بطليموس، وحدد مواقع بزاف ديال المدن باستعمال حسابات دقيقة. الخوارزمي حتى اسمه بقى عايش في العلم الحديث. كتعرفوا كلمة algorithme بالفرنسيه ولا ب l'anglais كنقولوا ليها algorithm، اللي كنستعملوها في البرمجة والمعلوميات، راه اصلها من الخوارزمي. تخيلوا معايا واحد عاش في العصر العباسي واليوم اسمه مرتبط بالتكنولوجيا والذكاء الاصطناعي. باختصار، الخوارزمي ماشي غير عالم رياضيات، كان مفكر شامل، واحد من اللي مهدوا الطريق لكل هذا التطور اللي كتشوفوه اليوم في العالم. والسؤال اللي اخلي لكم اليوم، واش كنتوا عارفين كلمة algorithm جاية من اسم الخوارزمي؟ وما تنساوش ديروا like و abonner وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. نشوفكم في الفيديو الجاي، دمتم بخير.